اهلا بيكم في ستيب 2 سكسس، المكان اللي بنحاول فيه نبدأ من جديد حتى لو تعبنا، حتى لو وقعنا، المهم ما نقفش. وفي الفيديو هنتكلم عن اساسيات يوم الامتحان. واول حاجه معانا لازم تاخديها في امتحانات تالتة ثانوي هي القلم الجاف. لازم تاخدي القلم الجاف ده لان هو مهم، لانك مش هتكتبي الا بيه حرفيا، هو اللي هتستخدميه في الامتحان، هو اللي مسموح لك انك تستخدميه في الامتحان. طيب هاخد قلم واحد؟ لا، ما تاخديش قلم واحد خالص، ما تعمليش الحركه دي تماما. انت مش عارفه ممكن يحصل لك ايه، ممكن القلم يشطب، ممكن القلم ما يكتبش، ممكن القلم يحبر منك، ممكن يعمل اي حاجه. فما تاخديش قلم واحد، خدي قلمين او كمان 3 او 4 عادي، مفيش مشكلة، او 5. المهم انك تكوني عارفة ان الاقلام دي تكون بتكتب معاكي ويكون خطها واضح، وتكوني متأكدة انك لو مثلا ما تروحيش تشتري القلم يكون مثلا لسه جديد واول مرة تكتبيه في الامتحان. لا، لازم تكوني مجرباه في البيت كويس وعارفة انه بيكتب وخطه كويس معاكي. دي اول حاجة. انا قلت لكم يا جماعة ان الاقلام اللي هي الجاف انت لازم ما تكتبيش الا بيهم بس. هل في اقلام اقدر اكتب بيها تاني؟ لا، مش مسموح لك تكتبي باي اقلام تاني غير القلم الجاف ده بس. يعني ما تقوليش قلم احمر، قلم اسود ما ينفعش، كوريكتور ما ينفعش برضو. الحاجات دي ما ينفعش تاخديها معاكي الامتحان نهائي. وعملت بيها بالورقه بيعملوا محاضر واشياء كتير انت في غنى عنها. فمعاكي الاقلام الجاف، ويستحسن الماركه اللي هي روتو، لان بتكون معاكي في الكتابه وحلوه. عكس مثلا الاقلام دي مش بحبها، ولا دي ولا دي، بحب الاتنين دول. يعني مثلا هاتي من دول 3 وتأكدي كويس ان هما بيكتبوا صح وحلو. لكن الاقلام دي بعدي عنها، والاقلام دي برضو بعدي عنها. ليه؟ ما تقوليش انا متعوده طول السنه بظلل وبعمل، فانا لما اقرا مثلا القطعه او القراءه هحتاج ان انا اظلل. لا، ما تحتاجيش، انت اقري بالقلم الجاف وظللي بيه واعملي خط براحتك زي ما انت عايزه. لكن الاقلام دي يستحسن ما تدخليش بيها. وكمان المرء اللي هي الحاجات دي، يعني في من دي اللي هي الفاتحه، وفي من دي دول برضو ما ينفعش. دول الممنوعات يا جماعه، ما ينفعش تدخلوا بيهم. تاني حاجه بقى لازم تحتاجيها في الامتحان وتدخلي بيها، وهي القلم الرصاص. القلم الرصاص ده يا جماعه انا اكتر حاجه بحبها الماركه دي، استنى افرجكم عليها علشان لو حد عايز يجيب منها او اي حاجه فتعرفوها. خطها كويس جدا وجميله وبتكتب حلو. ما انصحكوش خالص بالاقلام السنون. ليه؟ انت مش عارفه السن ممكن يخلص، ممكن اي حاجه، فلا ما انصحكيش. وممكن يتكسر السن منك من التوتر، تكوني قلقانه متوتره فالسن يتكسر او اي حاجه. فما انصحكيش برضو بده خالص، ما انصحكيش خالص. حاجه بقى معانا وهي الاستيكه. ايا يكن الاستيكه اللي هتجيبيها ايه، بيضه سودا ايا يكن، المهم انك يكون معاكي استيكه. والاستيكه دي يا جماعه بيضه ممكن تحسوا انها اللي هي لما بتمسحوا بتكون موجوده عليها، لا دي من ماركه حلوه مش بتعمل كده. وفي كمان اسود بيكون حلو جدا، ممكن تجيبوا منه. انا بفضل الاسود والماركه دي لو ابيض، لكن لو ابيض اللي هو التاني مش بحبه مش بفضله، لانه بيعمل اللي هو بياخد من الورقه، فبيبقى عامل كده حاجات مش حلوه. حاجه ودي مهمه جدا هتحتاجيها هي البرايه. ايا كانت البرايه ايه، المهم تكون بتبري. ما ننساش اهم حاجه نستخدمها في البابل شيت في الامتحان، وهتساعدنا ان احنا ما نخطئش اخطاء. لان لو مثلا عملتي تظليل مثلا رقم واحد التانية ومن غير ما تشوفي وكملتي وراها مثلا كأن انت ماشيه تمام، وهتلاحظي مثلا انت نسيتي مثلا رقم 3، فهتكوني عملتي البابل شيت كله غلط. ومفيش يا جماعه حاجه اسمها انا اخطأت في البابل شيت فادوني ورقه جديده. مفيش الكلام ده. الورق بيكون معدود وبيكون بالظبط، فمش هيدوكي ورق جديد. فهتحتاجي ايه بقى عشان تساعد نفسك انك ما تخطئيش وما تغلطيش؟ هتحتاجي المسطره الجميله دي اللي هي الكبيره. ليه الكبيره؟ لان انت تبقى عامله كده كراسه بابل شيت كده، فالمسطره اولها واها اخرها. هتجيبي مثلا ورقه البابل شيت تحطي على الرقم وتدوري ألف ب وتظللي. دي هتساعدك انك ما تخطئيش ولا تنقصي ولا غلطة. وفي كمان المسطرة البيضة دي، وفي كمان دي يا جماعة خامتها اخف، يعني خفيفة موت. دي خامة بيضة بس اتقل يعني، فاهمين؟ ودي برضو اتقل واللي هي لونها مختلف. انا بفضل ايه؟ بفضل اللي هي دي، بحس دي تمام، ودي دول الاتنين تمام. ولازم يا جماعة تكون كبيرة. ما دي يا جماعة ما تستخدموهاش صغيرة. وكمان ما ينفعش معاكم في البابل شيت المساطر دي. وكمان انت هتحتاجي كمان في الورق انك تسطري وتعملي، فما تحتاجيش دي، مش هتاخدي دي كمان مش هنعوزها. هنعوز اي واحدة من ال3 دول تمام.
جماعة السباحة مهمة جدا، لان مثلا انت في الطريق تسبحي تستغفري وهكذا، بتساعدك انك ما تحسيش بالتوتر، يقل عندك التوتر، تحسي انك لا انا تمام، انا اللي هي شاغلة بالك بطاعة ربنا والتسبيح وهكذا، بحيث انك تشغلي نفسك عن توتر الامتحان. مهم حاجة برضو مهمة أنا بعتبرها خارج نطاق إنك رايحة تمتحني، بس مهمة للاحتياط لينا إحنا كبنات، وهي دي. ايوه يا جماعه ما تستغربوش، دي مهمه لينا احنا كاحتياط لينا، ايا يكن مثلا راكبه مواصلات، راكبه اي حاجه، فدي مهمه ليكي انتي شخصيا. بس انا بشوف ان انتي ما تستغنيش عنها، ايا يكن هتروحي امتحان هتروحي ايه، ما تستغنيش عنها. حاجه مهمه كمان ناخدها معانا وهي الميه، ايا يكن واخده ازازه ميه او مج حراري فيه ميه، المهم انك تاخدي معاكي حاجه يكون فيها ميه. ليه؟ لانك هتحتاجي تشربي وهتكوني خلاص عطشانه وعايزه تشربي، فيكون معاكي انت ميتك الخاصه بيكي انت، ما تحتاجيش تقولي لحد عايزه اشرب او اي حاجه، لان ده بياخد من وقت الامتحان بتاعك. يعني مثلا لو قلت للمراقب انا عايزه اشرب قبل ما يجيب لك ميه وهكذا، والميه مش بتكون نظيفه اصلا اللي بيجيبها لك، فانت ما تحتاجيش، فيبقى معاكي الميه بتاعتك، اول ما تعوزي انك تشربي هتشربي عادي مفيش مشكله. دي حاجه بقى حبيت ان انا انبه عليها لانها مهمه. مناديل ايا يكن المناديل اللي هتجيبيها، فالمناديل مهمه، لو هتجيبي المناديل دي او هتجيبي المناديل مبلله، ايا يكن المناديل، المهم المناديل ما تنساهاش. ليه بقى؟ لانك هتحتاجيها، ايا يكن احتاجتيها، مثلا اتوترتي عايزه تعملي اي حاجه، فالمناديل تكون معاكي انتي وتشتريها لازم. انا برجح ايه، تشتري واحده من دي وواحده من دي وانت كده تمام. متنسيش المسكن، ايا يكن المسكن اللي هتاخديه، واحده اتنين ايا يكن المسكن، ما تنسيش المسكن خالص. وللطلاب بقى اللي بشعرهم او مثلا بيكونوا سايبين شعرهم او اي حاجه، انت طول ما انت بره براحتك سيبي شعرك زي ما انت عايزه، بس انت جوه الامتحان داخل الامتحان او لازم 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 تربطي شعرك بتوكه او ايا يكن ايه هي. يعني ممكن تاخدي دي معاكي او ممكن تاخدي دي معاكي، تاخدي ده عادي، المهم انك تربطي شعرك، ما ينفعش تقعدي تحلي وانت شعرك نازل على عينيكي نازل على وشك، لان ده بيأثر عليكي في الامتحان وهتحسي انك طفشانه وزهقانه، فلازم تاخدي اي حاجه من الانواع دي. انا برجح لك ايه، برجح لك دي. قربنا نخلص الفيديو وهقول لكم حاجه اللي انتوا هتحطوا فيها كل ادواتكم، وهي المقلمه. ايا يكن المقلمه اللي هتجيبوها نوعها ايه شكلها ايه، انا بفضل يكون فيها مش سوسته واحده او جيب واحد، لا يكون فيها جيبين عشان تحطي ادواتك وفلوسك، فاهماني؟ بس انا حبيت اوريكم مثلا مثال للطلاب مثلا اللي بتحب تاخد حاجه اللي هي دي معايا، اللي هي بتاع دكتور احمد الجوهري، عادي ممكن تاخدها معاه مفيش مشكله. او ممكن مثلا تجيبي اللي هي الاشكال الكيوت بتاع المقلمات وكده، انا المقلمه بتاعتي ضايعه وكده، فلو لقيتها ابقى انزلك الصوره عادي وانا بمنتج الفيديو. فدي يا جماعه المقلمه اللي انتوا تحطوا فيها كل الادوات. هتقولوا لي كل اللي قلتيه ده هيدخل هنا، هدخله لكم الوقت يا جماعه هنا واوريكم ان فعلا هيدخل عادي مفيش مشكله. بقى لاخر الفيديو، دي اهم حاجه قلت لكم عليها، كملوا الفيديو للاخر علشان دي اهم حاجه وهقول لكم عليها. هم حاجتين مهمين جدا، وهي البطاقه الشخصيه. ايا يكن يا جماعه انت مش هتدخلي الا بالبطاقه الشخصيه بتاعتك، فلازم لازم لازم تكون معاكي البطاقه الشخصيه. هتيجي تقول لك وريني بطاقتك الشخصيه، لو مش معاكي البطاقه الشخصيه مش هتدخلي الامتحان. وكمان حاجه مهمه تانية، رقم الجلوس. رقم الجلوس يا جماعه مهم جدا انك تاخديه، من غير رقم الجلوس مش هتدخلي الامتحان نهائي، وهتتمنعي من دخول الامتحان لو مش معاكي بطاقه شخصيه ولا مش معاكي رقم الجلوس. فدول الاتنين حاجتين مهمين جدا انك تاخديهم معاكي في الامتحان. دي حاجات انا حبيت ان انا اوريها لكم، فيا ريت يا ريت يا ريت اتمنى ان انتوا تستفادوا بالفيديو. ولو استفدتوا اعملوا لايك واشتركوا في القناه واكتبوا في الكومنتات لو انا نسيت حاجه ما قلتلكوش عليها، تاخدوها معاكم خدوها. وبس اتمنى لكم التوفيق والنجاح وربنا يكرمكم يا رب، وربنا مش هيضيع تعبكم. واهم حاجه انكم لازم تركزوا في ورقتكم، ما تركزوش مع حد، لان الوقت بيكون قد بالظبط الامتحان، بالعكس بيكون في امتحانات كتيره عايزه وقت اكتر، فانت ما تركزيش مع غيرك من الامتحان وحلي وراجعي كل حاجه، ما تسيبيش ولا سؤال يا جماعه، اوعوا تسيبوا ولا سؤال، وركزوا في الامتحان وراجعوه مره واثنين وثلاثه وما تسيبوش ولا سؤال. نيجي بقى لاهم جزء في الفيديو، هو ان انا احط الادوات دي في المقلمه. هفرجكم على كل حاجه احطها وهوريكم، انا بس كنت بوريكم كل حاجه، فبالنسبه لكم الادوات كتير، بس بالعكس الادوات عادي جدا وقليله مش كتيره زي ما انتم متوقعين. وهوريكم كل حاجه دلوقتي واوريكم ان عادي هيكفي وهيبقى في مكان كمان لحاجات كتير عادي مش مشكله. بصوا يا جماعه، هالمقلمه عامه اهي فضيت
خالص، وهي زي ما انا قلت لكم انا هحط دي، وهنحط عادي الاقلام اهي. ناخد القلم ده والقلم ده، القلم ده والقلم ده، وناخد الاستيكة ودي السباحة طبعا مهمة جدا، وده البرشام، وده البراية، وكمان مناديل ومناديل، وكمان التوكة طبعا، وهنقفل عادي. وكمان منساش طبعا البطاقة ايا يكن وهنحطها، ولو رقم الجلوس عادي هنحطه في اماكن كتير. هي يا جماعة في اماكن عادي، في اماكن كتير يعني، فاهمين يعني؟ في، شايفين؟ مثلا نعتبر دي مثلا الفلوس، هنحطها عادي وهي يا جماعة الادوات معانا اكتملت، ومفيش اي حاجة تاني خالص عايزين نحطها. وطبعا الادوات دي نجهزها ليلة الامتحان علشان نبقى عارفين كل حاجة وما ننساش اي حاجة. وتفرجوا على الفيديو ده مرة واتنين وانتوا بتجهزوا الادوات، ما تقعدوش تتفرجوا عليه تفتكروا بقى، لا، وانتوا بتجهزوا ادواتكم شغلوا الفيديو وشوفوا ايه اللي ناقصكم وايه اللي مش ناقصكم وهكذا. وما ننساش طبعا لو مادة فيها ان احنا بنحسب وبنعمل على الآلة ناخد الآلة. وانا انصحكم في العربي خدوا معاكم الآلة. ليه؟ لو سألت دفعات اكبر منكم هيقولوا لكم فعلا ان جالهم تلت التسعة كام او تلت التلاتة كام، مش فاكرة، بس هو جالهم كده سؤال كده. فلازم تاخدوا معاكم الآلة. لو انتوا في عربي في اي مادة خدوا معاكم الآلة. انتوا مش عارفين ممكن يجيلكوا ولا لا. وكمان كده كده الاحياء انتوا هتاخدوا فيها آلة. ليه؟ لان هتحتاجوا في فصل التكاثر في حاجات هتحسبوها. وبس كده يا جماعة، اتمنى الفيديو يكون عجبكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ده كان فيديو النهاردة بوريكم كل الادوات اللي انتوا لازم تاخدوها معاكم في امتحانات تالتة ثانوي. اتمنى ان انتوا تشدوا حيلكم وتركزوا في الامتحان وما تسرعوش. وسلام.